سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني فهما أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن الحسنات یذہبن السیئات۔ سامعین محترم، رمضان المبارک بہت برکت والا مہینہ ہے، نیکیاں والا مہینہ ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ ایسا مہینہ ہے کہ ہر روز منادی کرنے والا اس مہینے کے اندر منادی کرتا ہے کہ نیکیاں کرنے والیا متوجہ ہو جا، الرٹ ہو جا، تیار ہو جا،